شبيه ابوك؟ هو يبهدلني، ما يخليني اشتري سيارة، ما يشتريني فلوس، ما يخليني اشتري لي موبايل، ما يخليني جامعة. وهو كلب وهو دبدس ابن دبدس وكلب ابن كلب، وخرب عشيرته وعشيرة ابوه. زين، ليش ما يخليك تشتري سيارة؟ لأن هو عليه وأني هو دورت ودورت وداير. زين، فلوس وين توديها؟ شو تسوي بالفلوس؟ اشتري بيها. شو تشتري؟ ايفون. ها؟ ايفون. ايفون؟ ايه. شنو؟ ايفون. وش تاكل؟ انا اكل إيه؟ جبن. ما تاكل سمك؟ اي ما اكل. ذاك اليوم شو اكلت؟ انا اكلت سمك. شنو السمك؟ شنو؟ سمك دوري. ايه وبعد؟ يعني هسه انت تحبه لابوك لو ما تحبه؟ ما احب، هو كلب ساقط وداير.